وهنايا هي ديال ديال بي دو بلس بي، ياك؟ هنا في الزيرو شنو كاينه ديال اش بلس اش دو اللي هي التفاعل كالاتي: جوج اش بلس جوج الكترونات يعطينا اش دو. نورمالمون حنايا في هاد البيل نحاول نكتب ليكم، حيت كاين اللي ما عندوش مع الفرونسي عاوتاني اكثر مني انا مثلا، باش ما تقولوش كندير فيها راسي عندي مع الفرونسي. on a dans cette pile l'eau H2O بين قوسين H plus OH moins et l'acide sulfurique اللي هو شنو H2SO4 اللي هو شنو جوج ديال H plus مع SO4 2 moins et le présence de les ions ولا ليون حنا ندويو على ايون واحد ليون de hydrogène H+, et كتكتب EST زعما هو ماشي اي يعني هو et entre les deux potentiels le potentiel standard de cette pile. Donc il y a une réaction de de préparation de gaz hydrogène. H2 et ça la cause de cette perte d'électricité. بغيت نكتب المعنى غادي تقول ليه بلي هاد H plus H2 اللي هو كيدير واحد الرياكسيون ديال H plus مع لي زيليكترون كيعطينا H2. اصلا عندنا لو يعني عندنا H plus واصلا عندنا لاسيد سلفوريك يعني عندنا H plus. هاد لو بريزونس ديال هاد ليون ديال الهيدروجين H plus اي اونتر لي دو بوتونسييل ستاندار ديال هادو. يعني هنايا فين طاري الضوء، يعني هاد H plus كتضرب بالضوء هو جا بيناتهم. شنو غيدير لك وانت كتعطيه في الضوء؟ H plus بالك كتعطيها انت في الضوء، بغيتي تبقى تفرج فيك لا غتولي لك H2 وغتطلع غاز H2 وغادي يخرج غاز H2. دونك واحد الكميه ديال الالكتريسيتي ضربت لينا H plus عطانا H2 غاز. الا درتي ليه هذا الرسم جاوبتي. انا كنقول لك الا مشيتي حطيتي ليه هذا البوتونسييل ستاندار وحطيتي ليه هذا الكوبل ياك
وقلتي ليه H plus prendre une quantité d'électrons, d'électricité, et préparer le gaz H2 et sorte. Et ça, la cause de cette perte d'électricité, راك جاوبتي. اما انا عرفتيكم منين جات هاد الاش بليس، هي راه كاين هادشي اللي تقول لي انت انه تكتب لي هذه وتقول لي بلي اش بليس كياخذ الالكترونات وكيعطينا اش 2 حيت هو جابيناتهم. صافي هذا هو السبب ديال الضلال. صافي ها انت دابا جاوبتي على السؤال 5 مزيان. دابا ندوزو نقراو السؤال 6. السؤال 6 كيقول لينا cette batterie est montée sur une voiture en stationnement، يعني عام ستاسيونيها حاطينها لي 4 فو هما الضو. كتسمع فو روج راه هو الضوء الاحمر، في روج بالدارجه فو روج. الوغ لي 4 فو يعني البولات في 4 دو بوزيسيون، يعني دوك الليمونيين اللي كيبقاو يكليونطيو ولا يقدروا يكونوا حتى دوك البايدين والحمرين اللور. عندهم شاك ان بويسونس دو 8 واط، يعني 8 واط هي كمل. سون ريستي اليمي 24، قال لك هما خلاهم شاعلين 24 ساعه، يعني مشاو خلاهم واحد 24 ساعه، يعني ماشي ساقنا باش بقاو شاعلين ولا طفاو. المهم هو خلاهم 24 ساعه فاش رجعت الطوموبيل. اون سيبوزون كو لي غروندور الكتريك طونسيون اي كورون نو فاريي با، يعني الطونسيون ديال هاد البيل بقات هي والكورون بقى هو، ما هي تزاد ما هو طلع ما هو نقص ما والو. مزيان كالكيلي لو كورون ديشارج ديبي باغ لا باتري، يعني بغاك تحسب ليه الكورون ديشارج. كورون ديشارج واخا حسبوا لك الكورون ديشارج من بعد شنو قال لك لا كونتيتي دو كورون كي ديشارج اون امبير باغ يعني بغات الكونتيتي ديشارج، يعني بغاك تحسب ليه حتى الكونتيتي ديشارج. اييه ماشي مشكل. وشنو زاد عاوتاني طلب منا عاوتاني نحسبوا ليه. قال لك délivré par le batterie في 24 ساعة et la valeur de l'énergie W décharge هادشي كامل يبقى ديشارج. حنا ولينا دابا في ديشارج، حتى هو بغاها قال لك بالوات باغ اور، والاخرى بغاها حتى هي بلامبير باغ اور، والاولى بغاها باش بغاها بلامبير. الوغ من بعد قال لك ترانسفيري او فو بوزيسيون اون 24، يعني هو داوي لينا على 24 ساعه. الوغ نرجعو للسبوره ديالنا ونمسحو هادشي، انني انا كنت كنقرا ما كنتش كنمسح السبوره، كنت مركز معاكم كنقرا باش نفهم شنو خصنا نديرو. الوغ شنو هو طلب منا؟ كيف كتشوفوا 24 ساعه 8 واط، وقال لك حسب ليا اي ديال الديشارج، وحسب ليا كيو ديال الديشارج، وحسب ليا دبليو ديال الديشارج. حنا غنحسبوهم ليه، ما كاين حتى مشكل. هادشي راه ساهل هاني ما بغاش هاك شويه عليك ما عندك فين الدوخ. اول حاجه خصنا نكتبوا ليه هي سادسا، حيت حنا في السؤال ديال سادسا. صافي جاوبها بوحدو. صافي كتبتي سادسا جاوبتي، اول حاجه نكتبو هي شنو اي ديال الديشارج. قلنا خصنا نحسبوها كي ديال الديشارج و دبليو ديال الديشارج. هذه لينيرجي، هذه الكورون كونتيتي دو كورون، وهذا لو كورون، هذا لو كورون، هذه كونتيتي دو كورون، وهذا لينيرجي. الكورون راه هو هذا الكونتيتي دو كورون، يعني هذا الكورون في شحال ديال السوايع، حيت كيولي لامبير في بلاصه الساعه. راه بيناتهم اصلا على عارفين حنايا شنو هي كو هي اي في تي. واضح راه هذا كونتيتي دو كورون، يعني شحال ديال الكورون بقى خدام، واش دقيقه 2 دقائق شحال، باش نعرفوا شحال كيعطينا بلامبير باغ اور ولا بالكولومب الا حسبناه بالسكوند. الوغ من بعد ما درنا هادشي نمشيو نحسبوا اول حاجه اللي غنحسبوها شنو هي، هو الكورون ديشارج. الكورون ديشارج كاينه واحد العلاقه شنو كتقول لك ديك